تكبيس خاوتنا، الله يرضى عليكم. الناس كل راهي تحيي. هاني انا من سويسرا وقاعد نحيي. دادي. اه. دادي. اخويا. او عيط لي واحد، اسمح لي، شوف نقول لك كلمه، اسمع، نقول لك واحد كلمة مليحة ياسر ياسر. قول لي، قول لي. شوف، احنا الموال هذا، نبدا لك بالعيد، العيد هذا الموال كي يجي خارج من الزريبه نتاعو راح يبيعوه ب7 ملايين ولا ب8 ملايين، يجيه عواد السوق يعاود يشريه، يعاود يبيعه ب 12 ولا اخر ب 14. هاو الشعب الاولى مش راح من بعضها مخلوقه، ها. إيه، لازم نحيي وتبون تنزل الرحمه، تبون هو بزولة الرحمه. يا وخلي اسمع نهضر معاك، وقلت لك احنا الشعب الجزائري كي تعود فينا الرحمة في القلوب ونغيروا بعضنا احنا رب، حتى احنا الشعب رانا ماناش ملاح. كي تروح كي تسرق وين يديوك؟ يديوك للحبس. هو ليه تسرق انت تروح للحبس؟ يا لاخطراكش راني مسؤول في الجزائر، لازم نكون سراق. مسؤول. نحكي لك، اسمع نقول لك كلمة، بصح اللي خارج من الجامع نتاعو ومتقي بنفسه وذيك ما يديوه حتى البلاصات بالي. كيما المسؤولين تاع الجزائر، كيما ابتسام حملاوي تصلي الجمعة وما تسرقش. يا خويا كاي، اسمع نقول لك كلمة، كاين المليح وكاين خالد والتبون، اسمع هذه المعلومة نعطيها لك، وواحد ما عنده المعلومة هذه. ساقاه، نعطيها لك باللغة العربية الفصحى، ساقاه تورمتا من قيام الليل. هذا خالد. اسمع اسمع نقول لك، اسمع، ال matériel احنا عندنا عليه غالي. والتبون مدير الايثار مدقع ال matériel للشعب وما بغاش. ولا ما قلتش الشعب ولا كل يشري ويبيع، طلعوا المكانة هذه. غير خالد والتبون خاطيه ال matériel، يجيب الكوكايين. السبيطار يدويو بلاش، في السبيطار يدويو بلاش ولا بالصوارد؟ شوف مع وزارة الصحة هي اللي راهي تدي في الاموال تاع الشعب الجزائري كل عام. القراية، المدرسة هنايا يقراو بلاش ولا بالصوارد؟ شوف مع وزارة التربية والتعليم، هما اللي يديو في ال budget الكبير تاع الدراهم كل عام، هما يقولوا لك. نقول لك كلمة دادي والله. قول لي. انا زوج. صارح نقول لك زوج صحيبي، انا يا شوف انا جزائري حر ودمي فيه ودمي، شوف انا جدودنا دمك فيه احنا الكريات جدودنا الحمراء اللي كاينه في العالم الجزائري. يا خويا دمنا احنا يا جدودنا شهداء. انا دمي فيه كريات احنا البنفسجية، البلاد- غير انت اسمع دمك فيه كريات الحمراء. روح كمل. يا اسمع نهضر معاك، اسمع، احنا البلاد هذه ما عندنا والو، بصح كون يقدر ما عندنا والو، كون يقدر ربي بالنيف نربحوهم، نديروا غير هك وننسروا الخنونه، نقضيو على الكره الارضية. عندك اللي خدم خدمة بن عمي هذا يا ربي يحفظ. ها فريها مع تليفونك الساعة، راه عندك كوندور راه يسخن، تراكروشي ويقعد سخون ويديرك pause. اشري تليفون. والله. عندي ليك سؤال، نسألك سؤال بن عمي، شوف لي الهون كون تجاوبني عنه والله غنعطيك التحية الخالصة. روح قول لي ترى. قول. انا قلت لك. شوف، في الدنيا هذه، اسمح لي بان نتفاهموا، في الدنيا هذه ما خاصني والو، في الدنيا خاصتني غير التحية الخالصة نتاعك. ماذا بيا نجاوب أه؟ على السؤال باش تعطيني التحية الخالصة. تفضل. يعطيك الصحة، التحية الخالصة. أنا نحكي لك الدنيا هذه كتاب، وكتاب سكرته، كي سكرته طيشته، وأنا كتاب الدنيا هذه. واه. أنا نعلم بحاجة باللي الكفن ما فيهش جيوب. قلت لك أنايا وانتايا ندوروا في صحراء عطشانين راح نموتوا، نطحتنا، قلت انا نجري وانت تجري، اللي حقت ليها انت الاول وش دير؟ انت خي راجل وانا راجل، جاوبني على سؤالي برك. هنجاوبك كي نلحق للقلته تاع الماء. انا عطشان وانت عطشان وتجري معايا في الصحراء، كي نلحق لهذيك القلته هذيك اللي فيها الماء، اول حاجة نحمد ربي لانه التبون ما شافهاش، لانه كون شافها كون نشفها وقطع علينا الماء كما قاطعوا على الشعب. الحاجة الثانية نعمر قرعه كيما هذه، ونحيي تبون ونقول يحيى تبون اللي خلانا القلته هذه. الحاجة الثانية نهز قرعه كيما هذه خويا العزيز. ونعمرها ونروح نجري في ذيك الصحراء، نبقى عطشان نحوس على شنقريحه باه نشربوا، بالك راه عطشان. واو، هذه مش حجة. كانك انت ما تهرب ليش، ما تديرليش كي الصابون. سألتك سؤال جاوبني عنه او فوتنا من هذوك الحوايج. انت سقسيتني واش ندير، هاني قلت لك واش ندير ابن عمي راه. لا، نهضر معاك سؤال جواب، اعطيني كي تلحق اللي قلته واش دير؟ كي نلحق اللي قلت نهز يدي يا ربي الحمد لله يا ربي اللي ما شفتش تبون، اللي ما شافاش تبون. الحاجة الثانية نقول يحيى تبون. الحاجة الثالثة ناس قرعه كيما هذه نعمرها ونروح نحوس على شنقريحه وراه عطشان با ما يعطش. يعيشوا هما ونموت انا، يعيشوا هما ونموت انا. ها يعيشوا هما ونموت انا. هذه هي الفكرة هذا هو الجواب الاخر والاول. هذا هو الجواب الاخر والاول تاعي. وين مدرسه قريت فيها انت؟ مدرسه الشتاء للمسؤول، لازم هو يعيش هو ولاده وانت تموت. هكذا قرينا. ولا ما قلتش نهز الكاس نلحق لصاحبي انا اللي راه معايا نربح فيه الاجر نشربه كيما امك الحراشه كيما امك. ومن بعد نشرب انايا وراه يرحمها ربي اللي جاية في الطريق يرحمها ربي. لا تبون وشنقريحه او لا يشربوا هما ونموتوا حنا. لا يشربوا هما وناكلوا نموتوا حنا. انت راح نسقسيك حاجة، انت كي تكره واحد تحب تكرهه في الناس الكل، تكرهها في الناس في واحد، انت كي تعود تكره الطريق لازم الناس الكل تمشي معاك ولا لا؟ لا انا سالتك سؤال ما جاوبتنيش عنه. كيف جاوبتك ابن عم؟ سمعتوني جاوبت خاوتي ولا ما كنتش نجاوب؟ جاوبتك عليه 60,000 خطره، فمي راغه مرغاوي خارجين. ما معليش، ومن الفيترينا القيمة جا طلعت والسروال وشرالو. السروال هبطوه للمواطن الجزائري، وكثر خير المسؤولين اللي هبطوا للمواطن السروال. ما لا كي هبط، ما لا نقول لك كلمة ضادي، كي هبط السروال بن عمي عود اقرا مليح وعرف واش تهدر. هاك هبط السروال بفمك. اني نشكر في المسؤولين اللي هبطوا للشعب السروال، واش نزيدك؟ لا هاك انت السروال هدرته هبطته بشواربك انت، ما هبطوا حتى واحد. خاطر الجاية قلت لي شكون انت طرحت سؤال، قلت لي القمجه هبطت ولا السروال هبط؟ قلت لك السروال هبط، هبطوا المسؤولين كثر خيرهم اسيدي، رانا معاكم. هبطوا بقى البوكسور يحبوا يهبطوه يهبطوه، مادام كاين اللي كيما انت يهبطوا لهم البوكسور، انا متاكد. انت راح نسقسيك برك، انت لا انت تتعامل مع النساء ياسر ولا بزاف فوق ما t'imagines. ما لا عند ما لا نقول بن عمي تطلع في روحك وروح داوي على القيره نتاع النساء. القيره انا نشكر في المسؤولين تقول لي قياره، راح نشكر في المسؤولين تقول لي قياره، اما نقيرش انا. ها قيره راهي عند النساء. نشكر في تبون حملاوي تقير، ابتسام حملاوي اللي راهي شيكور في الجزائر تقير، انا ما نقيرش. باش نقير منهم؟ هاني عايش كيما ولادهم، لا نقير. انت بالك راه قاير مني، انا عايش كيما هما. مقودين باغيني نقول له الماء، ما قلت لك انا واش ندير كي نلقى الماء؟ نولي كيما انت، كي نكونوا نمشيو في الصحراء في زوج نولي كيما انت شكام، نولي نخمم على المسؤولين ما نخممش على روحي. زيدي شوفي ترى ايمان اللي حابين يطلعوه. هاك تشوف نصرو قايره، راه قال لك راكم تقيروا. خاوتنا max partage الله يرضى عليكم. تكبيس تكبيس، ما تغفلوناش على التكبيس برك، وديروا لنا اشتراك في القلب. اللي مش داير abonné خاوتي يدير abonné. راك تطلب؟ هاني نطلب خويا، هاني نطلب. ايوا احنا في الجزائر ما نطلبوش. هاني نطلب خويا باش ما يعاونوني بفرينكات. بصح احنا في الجزائر ما نطلبوش خويا، احنا في الجزائر الحمد لله. انا صدقوا عليا اليوم. بصح انت راك في اوروبا وتطلب. ها اليوم انا هذا وين جيت عجبك وين نطلبوا؟ بصح انت راك في اوروبا normalement راك خدام على روحك، ماشي قاعد هنا تطلب. كبسولة. لا انا كملت الطلبة، هذا وين كنت قدام الكنيسة. شو عطاولي؟ واحدة زوج ثلاثة اربعة خمسة، عطاولي 250 اورو ما يعادل 7.5 ملايين جزائرية والله. واه بصح حنا نجيبها بالحلال والعرق ما نطلبوش الحمد لله. لا انا يعطيوهم لي، يمدوا لي عندي 7 ملايين، هذه الصرف تاع جيبي برك، حاشاك وحاشا قدرك. لا يكون عندك دراهم، هذا الصرف اللي نمشي به في جيبي، غير الصرف اللي نتقهوى به. ها عندي 7 ملايين جزائرية صرف في الجيب، ها في الفيستا، والفيستا منحيها. وخليت الطوموبيل مفتوحة ورحت نصور في البنوات قبيل. هذا الصرف اللي ما نحتاجه، يعني ما يدوا الفيستا ويدوه ما يهمش. اسمعني اسمعني، اللي عنده الدراهم ما يجيش يطلب. انا نطلب اللي عنده الدراهم ما يجيش التيك توك يطلب. ها انا كنت نطلب في الكنيسة، خلصت من الكنيسة انا نطلب في التيك توك. وزيد اطلب، زيد راك تبهدل. معليش راني مبهدل، واحكي لي على غار جبيلات تراه. parce que وجهك كي المدام راك تطلب. معليش وجهي كي المدام، بصح عندي وجه ونقابل بيه، دير انا نشوفو تا وجهك تراه. لا انا راجل عليك الحمد لله. ما عندكش وجه، ما عندك انت لازم واحد كي يجي غافرك لازم يطابس ويسلم لك على ترامك، لانه ربي خلق لك ترمتك في بلاصة وجهك. هابط قود، هابط. لا رجاله الحمد لله. هابط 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 يا راجل، تا حياتك كاملة عايش في الشكيمه والذلة. هابط قل وانا راجل. انت باش يغافرك الواحد لازم يطابس لتحت ويسلم عليك زوج قدر. لو كان جا عندك وجهك لو كان راك طالع بيه وتهضر مع الرجال. مقود قال له انا راجل. منين جاتك الرجوليه؟ منين؟ Tu m'as bloqué. والله السلام عليكم. ما على بالي خويا les modérateurs اللي راهم يبلوكو. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا وشي هو الموضوع برك لاكم تقصروا عليه ولا؟ انا نحكيو على غار جبيلات، ها هو الموضوع مكتوب تبون وغار جبيلات. غار جبيلات، غار جبيلات هاو يمشي، هاي تمشي الحية. الغار يمشي ولا ماهيش تمشي؟ هاي تمشي هي ولا لا لا؟ الغار يمشي ولا ماهيش تمشي؟ وش اللي تمشي؟ هاي تمشي، هاي تمشي الحية. الغار يمشي، الحية تمشي هي، الحية تمشي في الغار، الغار راهو يمشي. الحية راهي في الغار. افهمني. والغار راهو يمشي. الحية هاي تمشي. اذا الحية والغار راهم يتمشوا، يمشون فقط. هم يتمشوا، يمشون. صح. وانتيا انتيا واش راه واش راه المواطن كيش يا سنة انا خليني نهضر من بعد. بصح نظن هما اسمع المسؤولين داو الغار. ما نسمعش، خليني نهضر باش تهضر. خليني نهضر واهضر. اهضر. شنو نقول لك؟ انت خيرك ليه؟ استنى خليني نكمل لك يا ودي، خلينا نكمل لك، خليني نكمل هضرتي وهضر ولا غير نخليك تهضر. خليني نكمل برك. انت كعايش الهيت وتحوس على غار جبيلات لهنا يا ودي، غار جبيلات هي ما تخصكش، وانت كتزاير ما تزيدش تخش لها، فهمت؟ وانت صح انا ما ندخلش للجزائر، وانت ال dentiste حالف ما تزيدش تدخل ليه. Dentiste حالف ما تزيدش تدخل ليه. اهبط اهبط هبطي عليا، هبطي هبطي. ال dentiste وحاير في جد بو الحلوف وقاعد نهضر معانا. تتخمم عليا، خمم على لسانك كيف تدخلوا الاسنان ما عندكش، تولي دير له هكا لسانك ترجع فيه بيدك، انت مقود. انت قاعد تخمم عليا انا ندخل ولا ما ندخلش. خمم على الماكلة اللقمة كي تدخل فمك كيف تغزها، انت مقود قاعد يخمم عليه دادي est-ce que يدخل الجزائر ولا. والله العظيم تحسبو تاع باباك تشوفي شي راس. وعليكم السلام. سيد من الاسنان ما عندوش، مقودين هذو. انت مقود مهبول من ناس مراض مهابل. ما فهمتش انا والله ما فهمت. عرفش بالك انا مهبول والله العظيم. قال لهم سيد محير عليا ندخل ولا ما ندخلش. اودي تحير على البنوات اللي ما عندكش، وتحير على المال اللي راهم يطلقوا لك على 12 تاع الليل. بسمه بسمه. السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. سقسيك بارك يا اخي. سقسي. انت اللي ما تديش غيره على بلادو علاه راه عايش. اللي ما تديش الغيرة على بلادو ايه يقعد يصفق التبون خير له، خير من حياته. فرنسا راه راحوا ليها لا الحركة. انتم الرجالة هما اللي راهم عايشين في الجزائر، واللي كثير في هما اللي راهم يلحسوا لفرنسا، فهمت؟ حنا الحمد لله عايشين في بلادنا وراسنا مرفوع، ماناش عايشين في فرنسا. علاه راكي تسبي؟ علاه نقولها لك، نقول لك علاه، نقول لك علاه. او وطني ولا شبعت بطني ولا رقيت القطني، او نعيش في الجزائر نعيشها. ما عندك وطنك، ما عندك شبعت بطنك، ما عندك دارك، ما عندك والو. راكي في الجزائر. عندي وطني. باعوه. راني عايشه فيه الحمد لله. هز راسي مانيش نحس القاوني في رجليه. القط الثاني عنده وطن، والقطه وساكن في تشاد ويمشي. القط حيوان كيما انت هي. لا القط شني؟ روح تعطي على روحك كرفة. متربيه في ال bordel، الفقر ماكلها السنان طاحوا، كي يجيك شهرك ما تعرفي كرشك من ظهرك وتطلعي هنا تسبي دادي. عايشه في الاخرى، هاك وحدي في الاخرى مدام، وراكي في الرخامه مدام، راكي في النعيم، راني حاسدك على الجنة اللي راكي فيها، اقعدي فيها برك، اقعدي شكمي وصفقي، قولي المهم اني عايشه ونتنفس. كي يجيك سطر تاع ذوك الصوالح قولي وطني وطني وطني، حطي يدك وديري هكذا وطني وطني وطني، يروح لك ذاك السطر اللي تعرفوه ونعرفوه انا، فهمتي؟ كي تجي تلاقيهم من تحت لوحي sachet تاع نيلو وتجبدي النيلو هذاك وطيشي وقولي وطني وطني وطني. اقعدي برك مش داقه slip و soutien، اقعدي ما عندكش même pas تنقي بيطانك، اقعدي هكذاك، اقعدي. الرجال هنا في اوروبا من ضاف عليكم 70,000 خطره. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك السطايفي؟ الحمد لله. امورك باهيه؟ لا باس الحمد لله. واحد ما حب يطلع لك بوجههم مالا. الله يسهل، يطلعوا بوجههم ما يطلعوش من شغل. دوك نطلع لك انا بوجهي directement. الله يبارك اسي. يبارك فيك. انا راني ولد باريكه وجارك. اسمع الله يبارك. اهلا بالباريكي. معليش راه نقول لك انت اخي قلت البلاد ما عطاتناش. انا قلت لك البلاد ما عطاتنيش. يا قلت البلاد وقعدوا صف قلت بونو. وماش عطيتنا. قلت لهم صف. معليش خليني نهضر برك، خليني نهضر. إيه نهضر معاك باحترام. لا ما تقولنيش ما لا معقول برك. لا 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 كنت نسمع شكون انت وعطاتكم تبون وما عطاتكم شو عايشين في الخراب. ايه صاحبي شوف انا مانيش نفخر عنك والله حاجة. ايه اللي نكسبو انا، اللي نكسبو انا يا اخي. ايه بذراع، بضرب ذراعي بعد. ايه ونطلع لك انا وين كنت انت يا بعد، وين راك بعد ثاني، وين تحوس؟ ايه نشريك انت يا بماليك، تعرف واش معناتها نشريك انت بماليك؟ باه وما تقولش البلاد ما عطاتناش. باه يفهمني؟ مالا تخدم الممنوعات؟ لا لا ما نخدمش الممنوعات، انا حلايلي وراس خويا غير حلايلي. شحال راهو يخلص خويا؟ شحال راهو يخلص؟ حلايلي خويا، انا في النهار ندخل روسات 20 مليون صاحبي. 20 مليون دراهم؟ 20 مليون دخلها في نهار، في نهار. 8 سوايع، في 8 سوايع لك تحكي انا. الله يبارك. الله وما نتعبش عنها، وما نتعبش. ما تتعبش عنها. في يخدموا. الله يبارك. هذه كي ما كانش، هذه حاجة واحدة فريدة. كي تحسبها في 4 تولي 80 مليون. مش فخره والله حاجة، نعت لك بال prix تشوف عينك. ايه اللي تقول انا نعرف سطايفيه رجاله يا اخي وخادم معاهم وشابع معاهم. الله يبارك. والله غير شابع. تخدم الخضرة انت؟ ها؟ تخدم الخضرة؟ ما نخدمش الخضرة صاحبي. ها؟ ها؟ ما واش تخدم؟ انا نخدم الخبز البابا. تخدم الخبز؟ انا عمية. Conventionné مع كاش caserne؟ لا لا مانيش conventionné مع caserne، انا conventionné مع الشعب العزيز. عندك مخبز تدخل 20 مليون في النهار؟ عندي مخبز تدخل، عندي 4 مش واحدة، 4. 4 مخبزات. ايه وراح نزيد الخامسة قد صباع يده. الله يزيدك. دقيقة نطلع لك واحدة برك اللي تقدر تعاونها مادامك انت انسان لاباس. نعاون normal صاحبي، مش انت اللي تجي تقول لي عاون. لا مش انت اللي تجي تقول لي عاون يا صاحبي. نشوفوا الشعب كل راه يدخل 20 مليون في الشهر والله. لا لا ايه ندخلوا normal عادي، ومش انت اللي تجي تقول لي صداقه صداقه. ديري demande خاصي ديري. فهمتي؟ فهمت صاحبي، هذه خالتك قول لها تجي وين راها وين تسكن، دوك نروحوا نشوفوا حالتها كي نشوفوها محتاجه صح على العين والراس. ايه لا نحكيو على الشعب كي راه صار لهم بعد ساعة. هاك تعرف تا واش معناتها بريكه. وراك تاكل الحوت. ناكل الحوت، ناكل حتى الغزالة صاحبي. الكروفات. ناكل كلش. هدينا فريجيدان نشوفوا كروفات الا بغيت ربي. ناكل كلش انا، ما ناكلش انا، ما نطيبش في الدار انا نروح ناكل في restaurant، ناكل في البرباروس، ناكل ناكل لك في la Rose Bleue، ناكل لك في هذيك. تروح واني عايش في Alger وبملكيتي في Alger ثاني نزيد. الله يبارك الله يبارك. ورينا وعمري 29 سنة. خاوتك يحاوسوا يشوفوا الفريجيدير تاع واحد عنده 20 مليون في الشهر كي داير لداخل. والله ما انا اسمع فريجيدير ما نعمروش parce que ما عنديش مرة في الدار، ناكل برا صاحبي، ناكل بصرفي. فهمتني؟ OK فهمتك. ربي يزيدك وربي يبارك لك. تهلا حبيبي تهلا. انت باين باللي تاكدنا، انا امنتك وتاكدت منك باللي راك عايش بخير. ليون ربي يحفظك خويا العزيز. خاوتنا max تكبيس max partage، ديروا اشتراك في القلب برك، هذا القلب ال orange الا قدرتوا، بارك الله فيكم. هذا عنده يسلك 20 مليون بالهضره. الفريجيدير تاعو ما يعمروش، يسلك 20 مليون بصح بالهضره برك. زيدي شوفينا ايمان كاش مداخلات، شوفي هذا 20 مليون غير بالهضره يسلك 20 مليون. وهذا قال لي نشريك تا ونشري عائلتك فاميلتك، قال لي ماشي حتى غير انا برك، هذا راه شرانا وكل بخير، بيت بخير، بيت الارض. هذا هو وش اسمه هذا السلطان داوود، هذا داوود عليه السلام. l'Algérino تفضل والله واش كاتب. انا طلعت غير باش نقول لك روح نيك يماك وهذيك ايمان راني حايب نيكها. هذه هي تربية bordel، هذا وين تربيت ولد ال bordel. ها ويماك انت يماك رقدت مع الحلوف، رقدت. هذا مو كيف جابته خاوتي، هذا اللي كان يسب، كانت مو تمشي على الحاشية تاع الغابة مدابزه مع بابا في الليل، وكانت enceinte، دخلت للغابه وكانت الليلة ذيك فيها الرعد وفيها المطر، المطر الرعد النو طاقة خيط من السما والبرق، ويما كانت تمشي على الحاشية تاع الغابة، دخلت للغابه جا سطر تاع الولادة من الخلعة تاع البرق والرعد، دخلت زيدت. هذا كي دخلت جاو الحلالف ومو طاحت تمرمدت في الوحل، تمرمدت مو في الوحل حتى شبعت، من بعد تمرمدت في الطين مع الحلالف، من بعد جا حلوف جبدو من راسو، علاه يقولوا له راس الحلوف، جبدوا الحلوف من راسو وكملت امو هي في حالة الذين، وزادت رقدت مع ذاك الحلوف. ونظن اختو ثاني حلوفة، مو وقيله هزت بالكرش من واحد من هذوك الحلالف الربعة اللي كانوا دايرين بيات والغابة، parce que واحد هاو جبدوه من راسو هذا، وزادت رقدت مع حلوف واحد اخر، جابت منه هزت منه بالكرش، جابت اختو، خت هذا اللي كان يسب. باش تعودوا تعرفوا الناس كي دايرين. زيد طلعي ايمان طلعي. لا لا ني نوصف هذه حالة ولادة، واش خلينا نهضروا في ال biologie في الاخر علوم طبيعية. ابراهيم السلام عليكم. وعليكم السلام. قول لي وشو الموضوع هذا؟ السلام عليكم اللي قلتها بصحك ولا غير تكذب هكا قلتها وصاي؟ ايوا تدخل في النية نتايا. هيا روح هيا معليش انا اللي غلطت. الموضوع هو تبون وغار جبيلات، ها مكتوبة هنا. تبون وغار جبيلات، تبون راجل واش بيه؟ يا جاوز بر نحي les commentaires، نحي جا ولاد البرادل، نحي خاوتي يهبط ال live هنا نحلو في ال compte الاخر، نحي les commentaires ايمان. voilà هاتناو ابردوا خاوتنا max تكبيس الله يحفظكم، تكبيس و partage وديروا اشتراك في القلب الفوق. تبوا راجل؟ راجل. ها؟ ماشي راجل. إيه. انا حسبته امراة مزية قلت لي ما كنتش على بالي. مالك تشوف ما تشوفش مليح. انا حسبته امراة من فعايله ماشي. انت تحسب اللي يحسب وحده يفضل له يا اخو. وانت راك حاسبه راجل. انت انا ماشي حاسبه، انا ماشي حاسبه، انا راجل 100%. لا انت عندك ال cachet تاع الدنيا. ها انا عندي. ها انت هو ال tampon تاع الدنيا وفي يدك، انت اللي تكاشي له راجل راجل واللي ما تكاشيلوش ماهوش راجل. احنا انا نشوف فيه امراة، انت تشوف فيه راجل. ها واش قدم لك تبون للدشره اللي راك ساكن فيها؟ ها شوف خويا راك في l'Europe تبون. اسمع انا كنت اسمح لي برك ما l'euro ما والو، اسمح لي بالاورو. يا ودي خلينا من l'euro، وانا نهضر لك قلت لك تبون راجل، هذا ما كان راجل بالاورو. ايه ايوا الجماعة اللي عندهم الاورو كامل يشوفوا فيه راجل، على بالك علاه؟ لانه قلب لهم 100 اورو دير قريب 3 ملايين. انا jamais روحت البلاد، jamais شفت البلاد كاع. اسمع انا jamais روحت البلاد، jamais شفت البلاد كاع. تشوف فيه راجل غير من بعيد بلا ما تعيش في الجزائر. الجزائر كل واحد يوقف على روحه خويا. غير هو يوقف على اموال الشعب. على بالكش باللي الرزق على ربي. ها تبون هذه يقولها له ليه؟ لا لا، ما نقولهالوش ليه، الرزق على قولها ربي. لتبون، قول له الرزق راه على ربي ماشي على دراهم الشعب اللي راك تسرق فيهم. ما انا ما شفتوش السرقه، انا jamais شفتو، نشد شهادتي ما شفتوش انا. وراهم دراهم داو الشعب الجزائري من اللي حكم العودة تاعو 800 مليار دولار، وين راحت؟ انا خويا انا نحوس على روحي، نحوس على روحي، ربي خلقني لازم نخدم على روحي، ندخل الرزق تاعي. في اوروبا روح للجزائر ودخل الرزق نتاعك. في اوروبا ولا في امريكا، ربي يرزقك في كل مكان. روح عند تبون، البلاد اللي حكمها تبون روح ليها ودخل الرزق. عنده ما عندي ما ندير عنده انايا. تحبه من بعيد انت. انا مانيش ضعيف باش نروح لواحد نقول له اعطيني، مانيش ضعيف، نطلب ربي انا. روح عيش عنده في بلاده، ما قلتلكش قول له يعطيك. لا لا لا، اطلب ربي، اطلب ربي يهبط لك الكروفات ويهبط لك الجيكو ويهبط لك كاع اللي تبغي. وشكون اللي هبطهم لك؟ شكون اللي دار الكروفات في البحر؟ ماشي ربي. وروح للجزائر دوك يعطيها لك ربي، يجيبها لك للدار. bien sûr ربي اللي خلق الكروفات وهو اللي يوكل فيها. وعطاك السنان تمزغ بهم، وعطاك السنان تمزغ بهم، ودار لك la salive باش تكون تلين به الماكلة، وعطاك هذا اللسان باش تهضر به في الناس، وعطاك هذا العينين باش تشوف بها الناس، وعطاك هذا القلب باش تحقر به الناس، وكل شيء اللي عندك عطاه لك ربي، حتى المدة اللي راك عايشها، حتى اللحظة هذه اللي راك عايشها عطاها لك. روح اللحظة هذه اللي راك عايشها عطاها لك ربي، لولا الله، لولا الله. روح لخالد تبون قول له هذا اليدين اللي راك تحسب بهم في الدراهم تاع الشعب وتسرق بهم، وهذه les affaires المخ اللي راك تخطط به تجيب به الغبرة للشعب باه ترهج به ولاد الشعب، راه عطاه لك ربي. روح قولها له ليه قاعد تقول لي فيها انا. روح دروس هذو المواعظ نتاوعك روح ديرهم لتبون، لا جاي عندي انا وتدرس عليا. سقسيتك انا قلت كاتر على غار جبيلات، ها تبون وغار جبيلات. واش درنا بغار جبيلات؟ افتح ميكروفون تاعك، افتح. لا واش تفتح الميكروفون؟ ما نعرفش نفتحه. واش درنا بغار جبيلات؟ غار جبيلات، غار جبيلات علاه راك تحب تخدم فيه ولا؟ ها؟ باغي تخدم تدي poste في غار جبيلات ولا باغي تهضر؟ poste؟ واه. واش هو يدير غار جبيلات؟ شفتو كي راه ولا ما شفتوش؟ واش ندير به كي نشوفو؟ انت دير بدادي، انت كي تشوفني انا دير انت تولي لاباس بيه. ها انا امشي انت دير بدادي. انت المشاريع تاع البلاد اللي داو فيهم الدراهم وما بان فيهم والو، وطلع غار جبيلات اسمه piscine جبيلات، piscine ماشي غار جبيلات، ولات piscine. piscine ما فيهاش الماء، هذيك ما شتهاش، راحوا فيها اموال الشعب ثم، ما عندك ما دير بها. ودير بدادي انت تجي تقابلو هنا. خي قواده يا ها فلور. السلام عليكم. هبطتيها ايمان وقيلها عاودي ال demande تاعك ولا je sais pas، لا عرفتيها je sais pas ما على باليش. هذا يدير غير بدادي، يجي لدادي ويدير. هذا قال غار جبيلات ما عندنا ما نديرو به، وتبوا الراجل ونحيوه من فرنسا بالاورو اللي قلب لهم ل 100 اورو دير 3 ملايين. ليبرتي. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك خويا؟ لاباس؟ والله عندك الحمد لله. تعطي على بالك l'énergie تاعك اللي قطعتها فيها في الاخر مع هذا ال tête carrée هذا، déjà ما تقلقت ولا غير تقلقت. في فرنسا، راه في فرنسا فاريها. قلقني قلقني قلقني. اسمع غار جبيلات على بالك باللي غاو خونا علي عيسو، هاو دار عليه بحث صغير، والله ما كلفو، استغفر الله يا ربي، بالك واحد 30 minutes، même pas 30 minutes، اقسم بالله لقى هذيك الصورة اللي راهي نشرتها وكالة الانباء الجزائرية. على بالك الموقع تاعها كي دارها في جوجل كيفاش واش عطات له؟ في الاسترالي ماشي في الجزائر، والله غير في الاستراليا دادي. ما كان لا غير جبيلات، كاين بيسينات فرغانات في الاسترالي. وهذاك السعودي هذاك اللي جا اللي جابهم بال moto وورا لهم الحفرة هذيك اللي تحفرت في 76 ولا ما على باليش، جات محفورة وخلوها هكذاك، كشفهم ربي سبحانه، خلوه المخابرات تدخل à la fin du compte كشفهم. مانيش عارف الا خدموها ضد تبون ولا خدموها اللي مع تبون، والله ما على بالنا كيفاش راهم يخدموا، ولكن والله غير كشفهم ربي سبحانه، اقسم بالله غير بايديهم، غير كشفهم بينها لهم، قال لهم هاوليك وراه غار جبيلات وزكاره في العديان زعما على المغرب، زعما زكاره فيهم هاوليك غار جبيلات، à la fin du compte ما فيه والو. والله غير normalement كون انايا ولا غادي يدو في يدو تاع واش يدو ليه دادي، يدو ليه الكباش تاع رومانيا اللي ماتوا، يلوحوهم تما. يلوحوهم تما، يلوحوهم تما هذوك هذوك اللي ماتوا كاع يحطوهم تما ويردوا عليهم التراب ومنا باش ما يديروش امراض للناس ومنا. والله العظيم les modérateurs نقيو العوينة الفوق، نقيو ال maximum، يعني ماشي تبلوكيوش الناس الكل. خاوتنا ما الله يحفظكم. تعرفوا واش قال لك على هذاك؟ تعرفوا واش قال لك على هذاك اللي كي راح تما ما كاين حتى poclain، ما كاين حتى تراكتور، ما كاين حتى كاميون، ما كاين حتى والو. تعرفوا واش قال لك؟ كانوا يتقاتشوا مش عارف شكون يشارجي الاول. اسمع، قال لك كانوا repos، قال لك كانوا repos. كيفاش repos انت يا repos؟ ما كاين حتى poclain خلاوها تما وراحوا، ما كاينش repos هكذا، يدوا كلشي يروحوا معاهم. خير روحوا بالكمين، هما على à midi يروحوا بالكمين وبالبوكلات للديار ويوليو بهم à 13. taxieur، شو taxieur؟ اودي تشوف من بعد يجي لك واحد الدار وين ساكنين العمالة ب climatiseur و jacuzzi و les piscines، دنيا هانيه. والله غير كارثة يا دادي، اقسم لك بالله. ربي يحفظك يعني الشعب العزيز، الشعب هذا كيفاش راه يدير خويا. ربي يحفظك دادي، ما تكثرش ما تكثرش معاهم الهضرة هذو العباد كي تشوفوا هكذايا حبط وتكل على الله. هذا اللي يعرف يناقش. صح، بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شوفينا ايمان اللي باغيين يطلعوه خاوتنا تكبيس، ربي يحفظكم. يا ما قبنا بسين ويقول لك انت شيء ان يشاء الله رب العالمين. ها ربي سبحانه هبطوا لي live كان في 250، ها وطلعت بال deuxième compte ما فيش les abonnés، live وفي 373. خاوتنا اللي مش داير abonné في compte هذا يدير abonné، ربي يحفظكم. هذا ال deuxième compte تاعي، وتزيدوا تهبطوني منا نزيد نفتح بال compte الاخر وهي رايحة ainsi de suite. معليش، ومازال compte واحد اخر و compte واحد اخر راهو يوجد وقاعد يطيب باش تترباو شوي. ميرسي وهيبة، ربي يحفظك بنت بلادي. تكبيس خاوتنا. ايمان ما عندكش les demandes؟ اللي باغي يطلع خاوتي يدير demande. السلام عليكم. عبد الرزاق. وعليكم السلام. والله بصحتك يا. تعرفوا البوري؟ تعرفوا البوري ولا ما تعرفوش؟ البوري، البوري تعرفوا ولا لا؟ لا نعرف الدلفين. إذا تعرف البوري مرة كي البوري. بصحتك الطول. السلام عليكم. الله يسلمك. صحيت صحيت، نعرف الدلفين ومبروك عليا تحلية مياه البحر. نعرف الدلفين اللي حلي مياه البحر، صاحب تبون حوس يقضي عليهم الكل، ينشف الماء تاع البحر المتوسط ويقعد الدلفين بلاش. الدلفين يولي يتكاثر في الغابة اللي فيها الحلالف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دادي واش راك؟ الحمد لله. لاباس؟ لاباس يا خويا. واش بيه تبون هذا راه مدير البلاد يعني هكذا، يعني الوقت والبلاد يعني هكذا تعاني الوقت. هاي مليحة، ماكش تحيي فيه. أنا نحيي فيه. ما تحييش تبونه. أنا نعيش في كندا الحمد لله خويا، تهنينا. أنا من جماعة الناجين. اسمع تبون جرته واعرة، تبون راه من الصالحين جدو، من الأولياء الصالحين. وما تقولش راني في كندا في منأى عن الأذى نتاعو، تغلط يدعي عليك دعوة يذوب عليكم ألاسكا يغرق لكم كندا. لطيف، الله يبارك ويستر. واعر تبون واعر. شوف أنا كنت في البلاد عنده الجدود وعنده الوذنين، عنده الجدود تبون. قلت لك كنت في البلاد دادي، وعنده النيف وعنده أول مرة نخرج دادي، أول مرة. أقسم بالله صدقني بالله ال niveau اللي عايشين فيه الدول منا ومنا niveau كبير بزاف بزاف، بعاد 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 بعاد، أنا ماشي ياسر بسنوات ضوئية. تما شفت دهشته. عباك نعطيك مثال بركة، نعطيك مثال دوك تدهش. شفت كي المضيق هرمز هذا كي غلا l'essence هنا في كندا واش داروا؟ نحاو les taxes، نحاو الضريبة على l'essence، هبط على جال قالت لهم الدولة، قالت لهم السنة العام تاع السنة ما نديش عليكم ضريبة باش الشعب يستفاد واللي اللي يخدموا في l'essence. مضيق هرمز احنا في الجزائر نصيدوا منه الحوت، عليها يوصلنا غالي سردين نصيدوا في مضيق هرمز. واه ما نحكيلكش على الماكلة هذيك باطل، انا كنت غنشوف les réseaux بصح كي جيت شفت. اقسم بالله غير دهشت. هذا وين juste، هذا وين كنت نتغدى، رحت شريت البنان، شريته ب 0.50 دولار لل LP، قل من 1 دولار. دخل 250 300 دولار في النهار. شفت البلاد، عيط للبلاد، تعيط لوالديك البلاد، يقول لك ميرسي وصال. بويك يقول لك ما عنديش روندا، امك تقول لك ما كانش هذيك البطاطا، ما على باليش غاليه، كل طماطم 25000، غير المشاكل، غير الغبينه، غير قول لهم يديروا cerceau، قول لهم يديروا cerceau يجروا. اقسم بالله العظيم، والله غير البلاد هذيك رايحه. يا ربي يحفظك، ديروا لنا اشتراك في القلب اللي يبارك، يا ربي يحفظك. ها هنا في كاينه الغربة. حاجه، الشعب تاعنا اللي كي تقول له باللي هاي كيفاه المعيشه، هاي كيفاه، هاي كيفاه، ما فهمتش انا عليها. الناس يعني لحد الان مش فايقه باللي راه يقول لك تحية تبون، تحية تبون. لحد الان يعني لحد الان مازلت ماكش فايقه. ايه، هو شغل تبون داخل في العقيده. تسمى ولاو قلبوك شغل كيما الاسلام، زعما شغل فرض من الفرائض. ايه. هاو دوك هز مواطن جزائري سب لامو، ما تسبش تبون. هذه صحيحه، هي كاينه صح. داخل اقسم بالله غضارب كلاكات تعني له عندها 20 سنة داخل في وعريان وتسب له تبون ما يشتيش. ايه. طريق ما عندوش، بنو صباح يروح يقرا في الغرق، يروح البيس ما عندوش اللي تديه يقرا. ما تدناش التبون برك الغرق، معليش ولدك ضحي بي يمرض تصرالو حاجة معليش، المهم تبون يكون لاباس. صحيتي سلاف، ربي يحفظك. المهم دادي، اش راح نقول لك خويا، ربي يحفظك، ما نطولش عليك. بارك أنا الله ديما فيك نقول صاحبي هنا. يا ميرسي. وربي يحفظك ان شاء الله. امين ان شاء الله، بارك الله فيك العزيز. ها تبون، رد بالك تقيس لهم تبون، تبون راه حاجة كبيرة يو، راه رمز من رموز الدوله. لو كان يروح تبون ويولي كيما بوتفليقه عصابة ويجيبوه في النشرة تاع 8 يقولوا لنا عصابه، اعرف بلي الجزائر تولي ما كانش. راه خطركش تبون هو الجزائر، رد بالك تغلط فيه. اغلط في كل، اغلط في امك وبيك وما تغلطش في تبون. امك وبيك يروحوا الجزائر تبقى، بصح تبون رد بالك تغلط فيه تروح الجزائر تولي ما كانش. رمز من رموز الدولة تبون. ايه، هو اللي راه يخطط للعالم كيفاش راح يدير الحرب تاع نهاية العالم، هو يخطط لها تبون، والانطلاقة راح تكون من غار جبيلات اللي شفتوه، piscine جبيلات. ميرسي رشيدة، ربي يحفظك. ردوا بالكم وحلوا عينيكم. شوفونا اللي باغي يطلع يدير demande. ايمان ما كيش مديرونجي؟ non، لا راكي مديرونجي ابعثي ورده، لا راكي مديرونجي ابعثي ورده. ربي يحفظك سلاف، ميرسي. ردوا بالكم من تبون، تغلطوش. تبون وشنقريح هذو زوج حوايج كي شغل راهم قريب، مازال ما لحقوش للبسمله بصح قراب، رد بالك تغلط فيهم. نعم إيه. صوفيا راكي هنا ولا صوفيا؟ لا راكي حية، ديري هك. هطلعي يا صوفيا، ايمان راح طلعي. وإلا ما كانش حتى واحد يطلع زيدي زوج وردات. صح تدوكلي، ربي يحفظك العزيز. هاك تشو هرجونا، ميرسي جامبينا سلاف، ربي يحفظك. ايمان هي هنا، هكذاك زوج وردات. ايمان قالت لي ما كانش. صحيتي صحيتي، تما قعدوا les comptes privés. سلاف راكي درتي demande، ما نعرفش غلطة ولا السلام عليكم. والسي سيدوف، والسي سيدوف، كتسمعني؟ ايوا اسمع مزيان، على عينك يا القايد صالح ويا سولا. فين طيحتو شي live البارح؟ البغطات طيحتو شي live. انا بيني ومعاكم حتى الموت العصر. صحيتي سلاف، هبطوك. اسمع سيدوف، قلت لك معاكم حتى الموت، ما ديروا والو. هذا هو سيدوف، ها مدير خلية تاع ذباب ويحرش في الذر، يقول لهم انتم هما حماة الوطن في الجزائر. في التليفون وقيلا الكبير. هاو هنا، هذا هو سيدوف، هذا هو اللي مدير خلية تاع الذباب. نقص الكاله تاع الشمه، دات لك نص من الزيقوات اللي راك دايرهم سيدوف. تخيل سيدوف وعنده شعر وجانيفو كيما حنا، عنده هكا des trous كيما حنا برك. الثقابي تاع نيفك هذو قد هكذا، راني نخمم في بلاصة واحدة اخرى قداش تكون. وا سيدوف هذو ثقابي تاع نيفك خلقهم لك ربي قد هكذا، بلاصة اخرى قد ما وقيل القرعة هذه تدخل. هاي هاي pirate bloqué ايمال pirate 31 دير demande تفرجوا فيه bloqué zéro abonné بينه وهنا لا راه واش راهو يدير. واش دادي؟ هاي فورنات عليك بحيرة تاع ورد سولاف باش تبرقق لك. سولاف؟ بحيرة فورنات عليك. معليش واش غادير؟ كثر خيرها نقلبوا عليه في ساعة الفرح. وكيف طيح لنا معارض ومن تطلع مع المراركة ويحميوك؟ يحميوني. انت تعرف في بلادك ولا تطلع مع المراركة؟ اني نمشي عندي شوف دوك انني مقاري. déjà اصلا تتبنى في الطرح المغربي، راك تتبنى في الطرح المغربي. هذه تاع غير جبينه اللي يشوفها الدور عند المروك عند المخزن. اسمع هذيك الطوموبيل en face ليا فيها 4 مغاربة garde corps، هذه ال fourgon اللي منا فيها قوة التدخل المغربي. هما اللي لا انا منها نقول لك روح تعطي بك بالمغرب. معليش الملك ديالهم كامل. معليش يا ولد البوردي، كابر في بوردي تقولها في داركم. معليش جامل يا معليش تكابر في بورديل. انا واش راح ندير لك؟ انت ولد البورديل تبع في شعب زامل. انا واش راح ندير لك؟ تكابر في الدعاره. تو هذا هما ولاد البورديل. البورديل هو بيت الذعر. ها واش باغي ندير لك انا؟ زيد صحيتي سولاف، صحيتي زيدي كثري سولاف كثر. اللي عندهم كاع كونتاتهم فيهم التصاور تاع مغاربة، العالم تاع مغاربة، بعثوا حميوني على خطراكش هذو الزوام من لم يسيناليو فيا حميوني. السلام عليكم. انا نطلب الحماية من المغرب. دادي روحني كموك بيك يا ولدي يا ايمان. هذا ما تعرفيش ثاني، هذا يطلع يسينيالي يا ايمان. شكون اللي طلعوه؟ ما فهمتش انا. هذا باين كاين des comptes باينين. هذا ساكن عند سيدوف، ساكن عنده. كي تقول سيدوف قول هذا. شكون اللي طلع هذا اللي طلع دوك؟ ماشي انا بلوكيتو، عرفتو كي طلع ما باش شكون طلعوه بلوكيتو. طلع طول ضربنا ب signal. لا ماشي انايا، انا بلوكيتو. ثاني واحد شوفوا دير demande la liste تاك تاك. هذا طالع يسينيالي، هذا طالع يسينيالي، باينين les comptes تاعهم كلهم باينين. ماشي انا اللي طلع. واه سنزيدو نشوفو. وجا بلادي. سنة نشوف حمودي modérateur ما تلاحوش. حسن الثاني بالما هلا جيتيو. هذه ماشي حبيبة واسمو. Qu'est-ce qui fatigue le cœur? Hein? Le cœur comprimé. Ouais. Bah oui, c'est pas bon. C'est pas bon. C'est pas bon. Si ça touche le cœur, c'est quoi? Palma. Bah dis-moi, c'est quoi, comment ça s'appelle? Je sais, j'ai pas le nom, j'amènerai la boîte. Oui, mais... زيد تراه هاي الحماية المغربية تخليك دير live. شفت بصح انتم شكاكمة. ومن هنا نستنتج ان هذا ابو بعران. ماشي بنت الريف، ربي يحفظك، الله يكثر من مالك ويكثر عليك القلوب والناس اللي يحبوك. هذا ابو بعران، هذا ابو بعران، هذا ولي راهو جايب الذر هذه ناتسينيا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. باش يعودوا يعرفوك الناس. هذا في بلاصة هذا خلق له ربي. تعرفوا la hotte، la hotte اللي تاسبيري الماكلة كي تعود طيب في la cuisine، دارها له ربي في نيفو. هذا كنت عرضه عندك، هذا كنت عرضه عندك ليلة يكمل لك الاكسجين في الدار. لازمك تبات بالقرعة تاع اللايري، هذوك القرعة تاع الاكسجين، وتبيتو وتقولوا ريح هنا في ال chambre. كي يجي يرقد في الليل على بالك بنيفو هذا يكمل كلش. هذا يديو الاستعراض العسكري في الصحراء، كي يكملوا الاستعراض العسكري تيري ويتيري وينوض الغبار وال vent sable، يديو 20 كيما هذا يريسبيري ويديروا هكا، يكملوا هذاك الغبار هذاك وكل ينقوه في les poumons تاعهم، ومن بعد يلوحوا لهم الشيتات تاع الطوالات على فمهم وينقوا لهم الريه نتاعهم وخلاص، خلاص نهاية الاستعراض العسكري. هذا هما. ها زيد، شكون اللي باغي يطلع؟ الحريزي راك داير demande خويا سلاف. سلاف ما ديريش demande بنت بلادي. C'est bon، وجهنا له نداء او لحقوا parce que كلاب هما هنا، فهمتي؟ ايه زيد اللي باغي يطلع يشارك على غار جبيلات يتفضل على تبون. وطلعوا تهضروا على تبون رضي الله عنه تاعكم. وطلعوا تشاركوا، تبون راه قوة، حنا غادي نربحوا كاش حاجة، حنا هما البلاد. ميرسي جوليا، ربي يحفظك بنت بلادي، صحيتي. تبون راه واعر واعر، تبون واعر، تبون ما تيقولوش. شكون هذا ال numéro اللي عيط لي؟ يعيطولك بالماسكي بالزبل. فري تفضل، فري تفضل. ها فري. السلام عليكم دادي الزفلون. الزول تحياتي خويا. تحياتي خويا دادي. على غار جبيلات exactement. سي رشيدة. Est-ce que la place هذيك اللي دار بها السعودي هذاك ب scooter، est-ce que هذاك هو غار جبيلات تاع الصح ولا فوتو؟ هذيك piscine جبيلات. والله غير sérieux دادي، est-ce que هذاك هو الموقع وين كاين الغار وين يجبدوا الحديد exactement؟ واه هذاك هو وين يجبدوا الحديد. واه والله juste une question. Merci beaucoup دادي. هذاك هو oui. والله غير شوكاني direct. Merci دادي، ربي يحفظك خويا. ورحم والديك خويا فري، بارك الله فيك. نديرو خاوتنا الفيديو، بالك كاين الناس ما شافوهش، بالك راحوا كلاب سيدوف، راحوا قعدوا كمشة هنا، ما صلحت لكمش مع دادي اليوم. غدوه وليو، غدوه روحوا عند سيدوف يقول لكم حماة الوطن، انتم هما الجيش الجزائري في التيك توك يقول لكم. حكيم، حكيم. وين تعرف غار جبيلات؟ تعرف غار اختك القحبه انت. وين تعرف غار جبيلات؟ ولد البورديل، واش ولد البورديل؟ شوف وجهك كيف قاعد كي القحبه، عندك شعرات كي زبال. دير وجهك انت، الشعر اللي في قلاويه خير عندي في وجهك. دير وجهك انت وجه ما عندك. طيب انت خلق لك ربي وجهك، انت وجهك خلق لك ربي في قاعك. انت مرتك يجي ترقد معاك تسلم لك على قعرة قاعك، بدير معاك بوشابوش، طالع لي انا مقابلك بوجهي. دير وجهك يا الرجالة، كي يعود عندك وجهك يا الرجالة اطلع اهدر معايا بيه. والعاديات استغفر الله. هذو ما انصار تبون، ولاد بورديل كامل كامل، اماتهم في البرادل كامل، نساهم دايرين صحابهم وكامل يرسلوا هاهم ونساهم. هذو واش يرسلوا لي نساهم في التيك توك؟ نوري لخاوتي والله نوريكم. استغله وراه ارواح دوك نوري لكم واحدة من عينه من ساتع هذا. ها دوك نوريكم واش يرسلوا لي في ال privé، اقسم بالله ما نزيد عليكم كلمة. ها تك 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 تك. دوك نوريكم واش يرسلوا لي. نساهم وكلهم دايرين صحابهم وشاتين يهربوا من عندهم يطلعوا لاوروبا. ما تقولش دادي يكذب. ها نساهم واش يرسلوا لي. واش بيك دادي تبان مقلق؟ قالت لي واش بيك دادي تبان مقلق، ورسلت لي فخاضها. راك تشوف هذه واحدة راجلها وقيادة ثاني في البلاد. ها من سام واش راهم يرسلوا لي في ال privé. واحدة ترسل لي رجليها، واحدة صوالحها، واحدة هذو من ساهم حاسبهم حاجة كبيرة والله. هذا هما الشكامه اللي يطلعوا هنا يسبوا نساهم. هذا واش راهم يديروا؟ يجيو واحد يلقى مرته تتفرج فيه يجي هنا يسبني. تسبنيش خويا، تسبنيش، فهمت وياها. كل مليح، كل مليح، ترقد مليح، تعيش تا وياها مليح. وتجي تسبني انا لان اللي راني منقصك الفيتامينات في جسمك تولي راقد وعاطيها بالظهر مداير البهادل، بهدلتو بينا. يقول لك الجزائريين كل وقيله هكا. هاو كلوا حشمو. نصروا ربي يحفظك العزيز. دايرين بهادل. يجيو يشكمو التبون. دايرلك موضوع غار جبيله تطلع ناقش. ميرسي وهيبة ربي يحفظك بنت بلادي. خاوتنا تكبيس ربي يحفظكم. تنزي. واش بيا دادي؟ اسمع دادي نهضر معاك. انت سطيفي حر والله غير باطار. انت سطيفيه والله ما يديروا هكا. لا واش راني ندير؟ ياك اك حركي يا الزبي هو مع المراركه. ما تسبش. انا اتعلم ما تسبش. قاعد نهضر مع دادي، نهضر معاه باحترام حتى هو حركي. انا نشوف فيك شكام، بصح ما نسبكش. انا نحكي وانا نشوف فيك حركي، انا نشكم لبلادي يا زبي مش كيف كيف. ايه وانت برك عندك قلقولك دي هضر بيا في دارك. تبري نقش والله ما كراجل قسما بالله. هضر بيا مع اختك. امشي هضر بيا مع اختك. امشي دي صوالحك هضر بيهم مع اختك. توم في الدار كي تقعد مع اختك حطوا لها فوق الطابله كي تجيو تعشاو، حطوا لامك parce que توم تهضروا بيهم هكذا. توم في الدار راني نسمع في الحس تاع الاولاد في الدار وتهضروا بيهم، حطوا لامك فوق الطابله. قال اما اليوم راح واش درتي لنا؟ تقول لك درت شربه. قال لا لا كلوا الزبي ومدوا لاختك. هذا ما كان. توم ولاد برادل، انا واش راح ندير لكم؟ توم كابرين هكذا كي توم كي ماتكم كي بناتكم كي نساكم. شو باغي ندير لكم؟ راح نربيكم انا، ندير لكم اعاده تربيه. انتم ولاد bordel على رواحكم. شو باغي ندير لكم؟ حاشا خاوتي يسمحوا لي الواحد ساعة ساعة يولي يتيري بعض. تفضل. ها هاي روح. هذا مكان طلعت تعلقوا شفي عليه ايمان. انا نحيت له ستيلو YEA. زيد راه connexion ما عندكش كي الرجالة طالع هنا طيح لي وتسبوه. تقودوا على رواحكم. طلع ياسين فري مقطع. انت تسمح لي خويا والله غير مقطع. شكام منيك الحتشون تاع يماك. هذه تربية ال bordel. امشي نيك امك انا طلعتك بها تناقش مش باش تتمنقش اخونا. بلوكي في السما هكذاك في السما. طلعناك تناقش ماشي تتمنقش. تمنقيش والعطايا عندهم بلاصتهم. دي ليهم امك واختك وين راك تدي فيهم باه يعيشوك parce que تبون فقرك. وطلع هنا ناقش ماشي تتمنقش. voilà زيد. ها هاي زيد راه au suivant. غار جبيلات ضركم ما درتو فيه والو ولا piscine جبيلات. دا تبون فرينكات داهم في غار جبيلات وراحوا فرينكات في غار جبيلات. ان شاء الله بربي دوك يطوروكم الاقتصاد يوليو عندكم البنوات يوليو عندكم هك. هذوك واش راح يديروا بهم بنوات في تاع الجزائر؟ راح نسكروا ونسدوا بهم البحر الابيض المتوسط. نديروهم كي شغل كيما les bouées. نستفوهم من الجزائر حتى قريب فرنسا. راح نديروا بهم حوايطه على الجزائر، على المياه الاقليمية. يولي البابور كي يجي يخبط في les pneus، نبيليوهم من القاع تاع البحر ونطلعوا الفوق، نلحقوا نديروا trois pneus برك فوق الماء، الباقي كل يكونوا تحت الماء. des piliers نبنيهم شغل عرس، نحطوا البنوات فوق بعضهم، ما نخليوش السفن تاع الاعداء يفوتوا. يسترجع الامجاد، لانه الجزائر بكري كانوا يقولوا لا الجمهورية الجزائرية البحرية. راح نسترجعوا الامجاد مع تبون ب les pneus. لازم تضحيو، لازم تضحي مواطن من اجل الصالح العام، من اجل حماية الحدود البحرية للوطن. اما لا، وجاك حاسب انت؟ حسبها جياحه، قاعدين نجيحوا حنا هنا، هم قطعونا البنوات. واش دير بيهم تا البنوات؟ اما خير تكون عندك حدود بحرية محمية بالمطاط، والله تقعد الحدود مفتوحة. حشموا على رواحكم، جيت تعيط بنوات، ما عنديش بنوات. واش دير بيهم انت؟ déjà انتم كي يديروكم البنوات توليو تراكبوهم في الطوموبيلات وتظلوا تدوروا بلا فايده. نقصتونا الغازوال هكذا، يعود ما عندكمش بنوات تقاري وكل ما ذوك اللي راهم يروحوا يديو السلعة جيت الصحراء والماكله والمؤونه، يطيحوا en panne في الطريق. ما يهمناش، المهم نحميو الحدود البحرية للوطن. سبب انقطاع البنوات في الجزائر هو أن الدولة تضرب بيد من حديد وتسخر كل إمكانياتها لحماية الحدود البحرية للجزائر. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، الله يرحم الشهداء. يحيى الوطن، يحيى تبون، نموت أنا تربح. هذوما الخطابات هكا توليو تسمعوا مليح. نصلح مبردع شوي، نصلح ولا نصلح؟ تجي عليا زعما نجي مسؤول في الجزائر، يديروا لي costume cravate، زعما انا كرافات هنا هكذا ونجي مبردع. بوصبع يتبعني يشوفني هكا زعما بوصبع في الكاميرا لابس costume وراي العلم تاع الجزائر هكا مليحة. نصلح مبردع لاباس خلاص، من بعد نولي مسؤول عليكم، نحكم كاش حزب ولا كاش تعاضديه ولا، ونخطب عليكم كيما كنت نخطب ذوك، وتامنوها تهضمها الفكرة كي نقولها لك هكا. وانت قول لهم من بعد بوصبع اخرج شكم لي، قول لهم هذاك دادي إيه عنده الكاريزما، إيه يهدر يشرفنا خويا، يعرف يهدر الله يبارك، قهر الاعداء بالكلام تاعو. ايه يحيى دادي حييني واللي حييني ليل ونهار ابو صبع. اودي جيحو جيحو جيحو، قعدتم الاخرين وحنا نطلعوكم في سراوال، وانتم قعدوا تقولوا لنا لا باغيين سراولنا يطيحوا. قعدوا في ذاك الذل. هيا اللي باغي يطلع au suivant، هيا قعدوا تجيحوا برك، قعدوا تجيحوا وضحكوا علينا الناس، وضحكوا علينا الرؤساء تاع الدول، ولينا مسخرة، ولينا جياحة، ولينا اقعدوا تجيحوا. تبعوا تبون تو تربحوا، كما يقولوا توانسة، تبع تبون تو تربح، تربحوا شعر الله تعيا وتطلبوا بربي ان شاء الله. غير مستفين نلقاو صف منا طلالبه ولاد حلال، صف منا تاع عطايا، تولي خير لاشاني تروح ليها تاع طلالبه ولاد الحلال ولا نتاع العطايا. ومن بعد هذاك اللي يعطي مني يقول لك انا نجي فيها بعرق، تجيب بعرق قاعي ولا بعرق ثرمتي، باه ما نطيحوش الهضرة. هذوك اللي في الصف تاع العطايا يجيبها بعرق ثرمتو، وهذاك من يعايرو يولي هذا اللي يجيبها بعرق ثرمتو يعاير الطلاب. هكذا تولي كاين زوج صفوف في الجزائر برك، ما كانش ثلاثة. المسؤولين هم الفوق، هم كاع ياكلوا ومدايرين الكلوه وشاريين طوموبيلات الملاح وولادهم في الخارج وانتم ديروا الصف. يوليو عندنا طوابير تاع الطلبة وطوابير تاع العطايا. معليش نكونوا الرائد، علاش ما نكونوش الرائد؟ علاش الدول هذه اللي راهي تكون الاولى في كاش حاجة، على الاقل نكونوا الاولين في كاش حاجة. قال عندنا الطلبة احنا بالطوابير بلا شان تطلب عادي. قال اول اخي تبون ايش يقول اول، يدير هكذا ويدير الخاتم تاعو كيف يدير تبون هكذا، يدير هكذا وصبعه هكذا. احنا اول بلد في العالم والحمد لله. عندنا الطابور في العطايه وفي الطلبة. المهم اول بلد، كلمة اول عن بالك ارواح وكون الاول نتاو، ماشي c'est pas donné à tout le monde، ماشي ارواح وكون الاول، رد بالك كون الاول ماشي هكاك برك. عن بالك انت سايبه ارواح تا و classé انت الاول في كاش حاجة، هذوك مع تبون تكلاسيو كملوا وحيوه. لازم من هذوك اللي مدايرين الصف تاع اللي ما يتسماوش، هزوا ديما معاكم العلم الجزائري وقال يحيى تبون الله يرحم الشهداء ورانا لاباس، واللي يطلبوا من هي قال الحمد لله رانا عايشين في بلادنا، الحمد لله على نعمة الأمان والاستمناء الأمن والأمان وخلاص. ديروا الصف وحمدوا ربي وشكروه. يجيبوكم الصحافة يصوروكم، أوه غادي يجيبوا الصحافة عندكم هاك، تعودوا دايرين طابور تاع طلبة. الصحافة قد من ليتك، الصحافة ويديروا عليكم الطابور، شكون يصوركم من الأول؟ تعودوا الأولين في العالم. عن بالك ارواح وكون الأول في العالم. اودي بوصبع ما يدورش عندي، ما يجي يسب برك بوصبع، ما على بالو بلي نجلدو جلد مبرح. بوصبع كي يجي عندي هنا غادي تجلد جلد مبرح وغادي يهبط حريشه، يبان واش يدير، يقول لك هذا نكوبي معاه direct نطلع نطيح له ونروح. هذا ما كان. وطلعت وطيحت، و équipe تطلع تطيح و équipe لتحت تسينيالي في التطياح، وهكذاك هما ربي سبحانه ما طاحش ال live. وما يرحم والديكم الناس اللي كبسوا، والله غير كثر خيركم وربي يحفظكم. مغاربة وجزائريين بارك الله فيكم على التكبيس. المهم هكا تقعدوا تشوفوا باللي واحد او داير live انتم تحوسوا تطيحوا له ما يطيحلوش ال live. زيد ميرسي وصال ربي يحفظك. كامل خاوتي اللي كبسوا اللي يديروا قلب الاشتراك كاع مغاربة جزائريين خاوتنا. زيد تقاركم هذه مدايري لي سليمة. هيا زعما وطني، كيفاش تولي وطني وجزائري؟ روح سب المغرب. ميرسي رشيده ربي يبقي لك ستر. باش تولي وطني وتحب بلادك هيا روحوا نسبوا المغرب وهيا نقولوا نحن نسبوهم. هذا هي باش نولي وطنية. خي جياحه يا اخي، خي جياحه يا اخي. موضوع تاع المخزن، موضوع خي غار جبيله داروا تبون، كي كان تبون يهضر ما قلتوش مخزن. بوتيك تفضل تعلق وقيله. عباس ربي يحفظك. وقيله تعلق بوتيك ايمان. اها وهنا عاود demande. خالتي مرحبا. بوتيك تفضل. قال لي دادي تا والله ماك من سطيفه. يا قتلتوني دوك اللي يطلع يقول لي ماكش من سطيف. انا من اسرائيل وال problème ربي صاحبي. يعني نهضر معاك عادي، راجل في راجل لا هضر normal. يعني نهضر معاك انا ثاني ما ديرني. يعني طلعت منك طلعت في وجهك وعادي و normal وراه مشكل. منين راك حاب ديرني؟ هذا دقيقة خالتي دقيقة. شوف روحك، شوف روحك. انا مانيش من سطيف ولا اللحم قد راح يولي يدير في عند الجزار. مرحبا به اللحم عند الجزار اصاحبي. وشي من اللحم وخلع. ادينا دير الكاميرا تاعك وديني نروح نشوفوا الاول. ها نديك لسطيف عند l'usine تاعكم تاع اريس اخويا ويقول لك هز. ودي ديني ذوك بالكاميرا ونروح نشوف بنوات. انا ذوك نديك بالطوموبيل هكذا نقاري قدام واحد نقول له اعطيني 20 pneus، يعطيني 20 pneus. وديني انت نشريو غير 4 ولا 5. هيا نضرب 300 كيلو، نضرب 300 كيلو. لا وراك ساكن في الاخر؟ هاني في Alger ونروح لسطيف 250 كيلو ولا قداه. يا تا ال pneu قدامك ما كانش حتى تروح لسطيف وجاي تقود عليا انا. اهبط قود، اهبط اهبط. انت في Alger باش تشري pneu لازمك تضرب عليه 250 كيلومتر pneu، وجاي تشرك في فمك وتحل في فمك ووجهك صحيح. اعطيني قلبك اخويا. pneu باش تصور لي pneu لازم تروح من العاصمة لسطيف 350 كيلومتر باش يصور لي pneu، وطالع هنا يتمخرق ويتقوعر. كاين البنوات، كاين تا ال pneu غير باش تصوروا لازمك 300 كيلومتر. هاو تحب دوك نصور لك على البنوات، دوك نقلع même pas 5 دقائق نكون عند اللي يبيع les pneus نصور لك. نقول له اعطيني 20 pneus، يقول لي هز، ها خلص، هاي فوت la caisse. انت باش تصور pneu ما قدرتش تصوره، لازم قلت لي نمشي 250 من سطيف من Alger لسطيف. مقود. تفضلي خالتي، تفضلي. وهذا اللي قال لك pneu Iris، كيف هذاك البيش تاع السطيف اللي ال pneu تاعو بلابسي ورافد الغاشي سطيف، والله ما على بالي وين يدي. سطيف تبسة، سطيف تبسة. سطيف تبس exactement. هذاك مع جا ابسي ويدير ال pneu تاع Iris النبولي مخدوم كي النبوله. هذاك ديه خويا في العيد الصغير، ديه لولادك ينفخوه ويلعبوا به. واه واه خالتي واه. هذاك pneu انا نخلص لك خويا، اشري 4 منهم ومشي في l'autoroute 100 à l'heure ونخلص لك ال procès خويا. ودير 4 بنوات باش نتهناو منك. هذو البنوات اللي قال لك في سطيف، الحافلة هذه تدي من سطيف اللي هي المدينة اللي زدت فيها انا، المدينة نظن تبسها. هاو الحافلات تاعها، النقل نتاعها، البنوات دقيقة خالتي نهبطك دقيقة parce que انا ما نعرفش نهضر. معليش ماشي مشكل. هبطي خالتي باش صح خالتي. هذو هما البنوات في سطيف وين قال لك متوفرين les pneus. هاي الحافلة تاع سطيف عندنا les بنوات فيهم بزاز الهيفا وهبي في الجزائر، يبيع لك pneu معاه بزاز الهيفا وهبي تشري، كاين نصدروا فيه للخارج. احنا ال pneu بالبزول. ها هذو هما البنوات اللي كان يقول لي كاين في سطيف، كاين البنوات في سطيف، كاين ال pneu. وجهك صحيحه، وجوهكم صحاح تاع الذل والعبودية، وجوهكم صحاح وكي دايرين بن عمي تطلعوا هكا وتصحوا وجوهكم. هذو هما les pneus. هذه الحافلة تاع سطيف، هذه سطيف المنطقة اللي متوفر فيها ال pneu، يعني هذه المدينة، انا سطيفي، هذه المدينة فيها المصنع تاع les pneus، هي اللي تسربي للجزائر الكل. ها السكان تاعها كيف راه صاري لهم في ال transport. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذا اللي كان طالع يشكام ويشيات وقال لك كاين البنوات، ومن بعد قال لك انت ماكش طايفي. ليه؟ لانك البنوات هضرت على البنوات وهما كاينين. هام البنوات اللي كاينين pneu بالبزاز الخويا، option ما كان في حتى دولة في العالم، اول دولة في العالم والدولة الوحيدة في العالم اللي تبيع لك ال pneu بالبزول. احمد ربي، normalement تبون يخرج يقول لكم احمد ربي. هاو شافكم الشعب ما هو قادر يتزوج ما والو، خدم همكم في بنوات. ها بنوات دوك تشوف هكذا تفرج وروح كما قال لك الاخر قضي صوالحك واموراتك مفريه ومقضيه بمساعدة تبونيه، غير روح برك. ربك دخلت قيلت وخرجت ليك هو جمع. عاود هذه بليغة تقول لي زحفان يا ربك، هي واعلة اني نعذب في روحك في السخانة واحد دارت الروبليز يا ربك. شتو شعب راهو يدورو سخانة كيما هذه، يدورو بديك claquettes هذه éponge قاعدة كي éponge. ومن بعد يقول لك ما عندناش مسح الأحذية، لأنه ما عندناش الأحذية. الشعب يدور بكيما هذو، الشعب بكل في الصيف في الجزائر كل يتكركر كاع، يشريك baskets وكيما اللي راني لاباس وقود انت خدرج امكانيات. ما كانش مسح الاحذية لانه ما كانش الاحذية. ها با يدوروا تمسح له صباعو، طالعين عند ماريا يقول احنا ما نديروش مسح الاحذية في الجزائر، وعندك احذية تاو الشعب راهو يدور. ها قال له احنا الجزائر ما نمسحوش الاحذية لانه الاحذية ما كانش. ها ربك دخلت قيلت وخرجت ليك هو جمع. ها عاود هذه بليغة تقول لي زحفان يا رب، بليغة بونشي. ها نيلو هذا تمسح له الاحذية. واش تمسح له؟ ظفارو مجبرين من الغبرة، سيد عام وطول يجر في claquettes كيما هذه، وين تمسح له الاحذية؟ ما عندناش احنا مسح الاحذية لانه ما عندناش الاحذية باش نتفاهموا. الناس الفقر ولاتو كل ب les claquettes من الفقر، لانه خلاص فقروا الشعب ولا يدور ب les claquettes، كاع الشعب يجر يكر ويجر. هذا واش عندنا، والغبابير وهذه claquettes النيل وتعرق، ومن بعد كي يكر كرعيه هو ما كانش الكودرون، كان تراب، يكر كرعيه في الكودرون تولي عنده الطين، من بعد بين صباعه تقدر كل يوم تنحي شوية وتخدم طاجين تاع الفخار طيب فيه من الطين اللي في كرعين السيد. كل يوم تدخل بين صباعه وديرها هكذا، ودير شركة تاسيس الخزف، المؤسسة الوطنية للخزف، تجبد من هذاك التراب لي claquettes كيما ذي تعرق، درجه الحرارة مرتفعة، يجر في رجليه في الغبابير، الغبابير تلصق في العرق بين صباعه، كي تطل هنا بين صباعه في رجليه يدير هكا تجبد الطين. لايم جبد ولايم. الا راكم في 10 ماشيين طريق ولا كملتوا جنازه، صلاة جنازه صليتوا على واحد، قال يا جماعة راكم في 150 ارواحوا عاونونا راح نخدموا طنجره طاجين تاع طين، هاتوا صباعكم كاع ولايم واخدم طاجين تاع طين وردي طيب به والسلام عليكم. واش راك حاسب انت؟ واش راك حاسب؟ حاسب الشعب راه في الرفاهية التامة. او انت مقود الزواوله غير كرو مساكن غير في les claquettes وغير في اللي ب claquettes ب claquettes واللي بالحفا بالحفا. هذا يحمد ربي عنده claquettes وعواجد، كاين اللي عنده claquettes اللي ما تعواجش، كيعود يمشي فيها شغل راه شغل لابس حطبه في رجليه. انت غير احمد ربي عواجت لك. مقودين ها، غير المهابل فيديوهات نشوف غير المهابيل ها، غير المساخيط ها. لا ما الزيكو الخرا، لا ما الخرا الزبل، الا ما ها الزيكو ها. نشراو فوق قلب الحرب وعلى البلاد والعالم هكذا حنايا دايرين وقاتلين الصحراء اللي فينا كل درنا بيه حنايا شاد. الا ما الزيكو، الا ما الزيكو، الا ما الزيكو، هاو الزيكو. في الزيكو نعومو صورة من هذا الزيكو في قسنطينة عاصمة الشرق الجزائري، روكار ها. مسدودين نهار داروا الكودرون هي هكا، من نهار داروها من نهار خدموها، قال لك من نهار خدموها وهي هكا. الا ما الزيكو تبع، الا ما الزيكو الزبل. اصبحنا احنا الدولة الاولى حاليا والوحيدة غير مقبولة. الا ما الزبل الاخرى، الا ما الاخرى العرق، الا ما العرق النيلو. هاك عايش مواطن في الاخرى على يغيظك الحال كي نقولها لك. ما فهمتش انا على يغيظ جدكم الحلو في الحال. قال صح دادي عندك الحق رانا في الاخرى والسلام عليكم وربي يعاونك على كلمة الحق وخلاص. ها نعقب فيديو نلقى فيه الزيكو، نعقب فيديو في جهة اخرى في العاصمة نلقى فيه الزبل، زيكو واحد اخر واد الاخرى، زيكو واحد اخر الكلاب حافرين القبور. خلاص قال انا عايشين هكذا والسلام عليكم. ها فيديو واحد اخر تشوف الزيكو وتشوف الزبل وتشوف الاخرى ومن بعد واش تسمع؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رانا في هنا جيت جبانة العزيلات، انشغال المواطنين هنا راهو الطريق مقطوع بمشكل المياه، عندهم مدة ما جاهمش. تفضل الاخ اعطينا الشيء. في العفن تشوف الزبل ومن بعد الزيكو ومن بعد الاخرى ومن بعد تسمع ما كانش الماء، ومن بعد تجي يسبني انا شغل انا والسبه نسبو دادي. لا راهو يقول هكا، ما يقولش يطيح ببلادو. ها واقع انا قلت المعاناة تاعك تراك في الاخرى والمعاناة راني نقول لك فيها في بلاصتك. ها هو شفنا زيكو وزبل ولاية واحدة اخرى الماء ما كانش، يعني الاخرى والزبل والماء ما كانش. راك فحت، راك نتنت، راك وليت جثة عافنه فوق الارض ومسمي روحو مواطن والنيف وعندنا النيف والراس في السماء. تيك عايش في الخرا مسمي روحو مواطن. الوطنية الله يرحم الشهداء المجد والخلد شهداء الابرار، شهدائك ماتوا باه تعيش انت في الخرا وتزيد تترحم عليهم. خي وجهك صحيح وتزيد تذكرهم بلسانك. Normalement تستحي. قال احنا شهداء هذو على واه ماتوا باه يقطعوا عليا انا بوزبال هذو الماء ويديروا لي الزبل في الطريق ويغرقوني في الزيكو. لا لا سيدي ما نذكرهمش لانه المقام ما يصلحش. وإلا ما كانش هذو كنت تلقى العطايا، الزيكو، الزبل، الخرا، الماء ما كانش، العطايا. خوتي انا لو كان نخرج مع مرتي ويجونا هكا واحد يحقرنا ولا يسرقنا، ها نتخبى مور الشجرة هذه هكا. ها حكم العسكر واش جاب لنا؟ هذا هو حكم العسكر واش جاب لنا؟ اخي هذا الواقع، هذو منقولين من الواقع، ماشي قال داديك تخدم في des vidéos وتجيب فيهم. راني نقول لك مواطن في الواقع، ما تجيش تقول لي تبهدلت بينا. اللي بهدل بيك حكم العسكر اللي جاب لك هذا، ماشي انا اللي خلى الزيكو. كاين الزيكو، كاين الخرا، ما كانش الصبابط، كاين العطايا. هذا واش خلاونا في البلاد. وارواحوا نسبوا دادي parce que عميل. لا يقول normalement ما يقولش. انا نقول لك لو كانت تفتح الحدود عضا عضا نكملوهم. ها ومن بعد يخرج لك هذا الروت واش يقول لك؟ اسمع. انا نقول لك لو كانت تفتح الحدود عضا عضا نكملوهم. يكملهم بالزبل اللي كنا نشوفوا فيه، العضا بقاع هذا. ها با يقضي عليهم. ها خوتي انا لو كان نخرج مع مرتي ويجونا هكا واحد يحقرنا ولا يسرقنا، هذا والامام بولحيه كيف كيف عطية في زوج يعطوا. هذا اللي قال لك تفتح الحدود زعما مع المغرب، عضا عضا نكملوهم. ياه باه نكملوهم بهذا، هذا يعض ويخبش، غادي نكملوكم بالتخباش وبالعضان. ها حلو عينيكم. يا ودي يا من تهدر، والله يا من تهدر، يا من تهدر. شوفوا شوفوا شوفوا، ماناش مخسرين نظرة ماناش مخسرين النظرة تاع الجزائر. راه كلش مستف، راه كلش مبني، سلفنا باش نبنو مليح، باش ما نديروش الزنق والتمرميد، باش نعطو صورة شابة للجزائر. شوفوا الصورة الشابة كيفاش داروها لنا، شوفوا كيفاش داروها لنا، شوفوا شوفوا كيفاش داروها لنا. الجزائر الجديدة، القانون فوق الزوالي ماشي فوق الجميع. هما يسرقوا ويدوا وينهبوا normal، بصح الشعب لا لا، حرام عليك دير دار وحرام عليك تستر ولادك. ما طلبناش احنا المحال، طلبنا سكنه برك، طلبنا سكنه، ما طلبناش. كيف رخصوك مواطن وليت رخيص في بلادك؟ والله ما شفتش طالع هنا عند دادي تتفنطز وترجل، وحنا و les Algériens ورانا forts ورانا لاباس ونقودوا العالم، وحنا ورانا شوكر، وحنا طالع تنفخ روحك انت، نصك ضراطات، ها نصك زبولات، ها عايش في الزبل في الخرا، حاقرينكم ذالينكم دياركم يريبوكم، ما خلاو ما يديروا فيكم، قعد غير النكاح يم يم ويخرجوا ينكحوكم. هذا ما كان. الله يعاونهم لانك انت راضي. انا اش باغي ندير؟ الله يعاون والله يعاون. واش راح ندير لك انا؟ ها الطوموبيلات شحال يديروا؟ قال لك الحراقه لا يحرقوا ب 100 مليون شباب، لا راهو يحرق. لا اختركش 100 مليون، هاي واش دير لك في الجزائر؟ تجيب لك هذا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك؟ لاباس؟ لاباس؟ والله غير الحمد لله. من جاي خويا؟ بوقادير. مرحبا. الله يسلمك. ان شاء الله. ان شاء الله. دخلت لنا طوموبيل. ارناف. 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 شنو العمل؟ 84. شبيه موتور؟ 76. ارناف 84. راك تسمعوا السيارة هذه زايدة في 1984 مخيطة. صح، ما يدخل ما ينقص، ما يدخل ما ينقص. Suspension بنوات مليح. Suspension مليحة، بنوات مليحة. صح. شحال عندها وهي عندك؟ عندها هذا العام هكا. عام. ايه صح. المشاكل اللي فيه؟ À part ça ما فيهاش مشاكل. كان حتى مشكل؟ كان حتى مشكل. تمشي وين تحب؟ تروح وين تبغي. ربي يبارك. واش يومك؟ طوني 81 ونص. 81 ونص. ايه. شحال قلت لهم نسوم البيع؟ مازالت. شحال مازال؟ مازال. من 90 الفوق. من 90 الفوق. من 90 الفوق. من 90 الفوق، يعني قريب 100 مليون، يعني 500 اورو. ومن بعد يقول لك الشباب لا يحرقوا، عنده 500 اورو كون ندير بها projet في البلاد وقعد في البلاد وهنا روحو. هاي واش تجيب له 500 اورو؟ دوك يا تحكم jeune تقول له تشري هذه ولا تروح لاوروبا؟ تشري هذه l'air neuf اللي زايدة في 1984 والله تهاجر. يقول لك خويا 5000 اورو اللي عندي نهاجر بها، انا ما نشريش بها air neuf ونقعد حاصل في ال pièces تاعها. فهمت ولا ما فهمتش؟ ويجي يقول لك علاه الشباب راهم يحرقوا، هاو ما يخدموش، ها مدبروا 100 مليون حرقوا بها، علاه ما قعدش استثمرها في بلاده؟ هايك الاستثمار وش يستثمرها 100 مليون يشري بها air neuf زايدة في 1984، الكلاب ما يبولوش فيها. الكلب لو كان يجي عاقب يهز رجلو يشوف بلي air neuf يبطل ما يبولش، يزيد يحكم البوله، يبول تحت شجرة ولا. فهمت خويا العزيز كيف راهم يجروا فيك ولا ما فهمتش؟ فهمت كيف يطلعوا هنا الشكامه تاع اوروبا يبردعوا الناس ولا ما فهمتش؟ هاي ال 100 مليون، هاو الكلام اللي détaillé وين هما يحيروا في اعمارهم، يقول لك او سيد شراو يهضر هنا، يولي يقولوا لك خائن وعميل. نعم ايه، يقولوها لك، يقولوا لك خائن وعميل لانك تهضر في الواقع، تنقل في الواقع و détailler فيه للناس، راك تحل الناس في ريسانهم وتفهم فيهم وش ما لازمش يفهموا، لازم يقعد الناس تقعد مبردعه. سامي تفضل. هذا دي عندك الحق خويا، سيري ما فيها لا بنوات ما فيها والو خويا، عندك الحق. وانا يعني بصفتي كجزائري نقول لك روح نيك السوا تاع امك، انت حكيت لك مش نيك امك، انت حكيت لك مش نيك امك. حكيت على بنوات ونصور لك شفتك ونصور حط نصوروا لك. يا ودي امشي يا امشي تعطي يا امشي يا امشي يا امشي اختي تبول عليك، اختي راجل عليك خاطر، لانه كي تعود عندي اختي راح تكون راجل عليك انت، parce que انا كرش ما جابت الرجال ما جابتش العطايين اللي كيما انتم. فهمت ولا ما فهمتش؟ كي تروح تحوس على التاريخ تاعي تلقى كرش ما خرجت الرجال، وانتم اماتكم خرجوا القحاب والعطايين اللي كيما انتم. فهمت ولا ما فهمتش؟ ها الهضرة الخطرة اللي فاتت عايش في الخرا ويوجعوا قلبه كي تهدر له، ها عايش في الذل. ها هذا يلخص كلش الفيديو هذا. ها وهذا الغاز نتاع بلادنا، قال له هذا الغاز تاع بلادنا، يسقسي فيه ورا الشباك، بدا الاخر يفوخ عليه قال له تاع بلادنا ودرنا تيوات الاسبان وللطليان بلاد الغاز. استغل. لا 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 لا، لا غير نخرجوا من الارض ونسوقوه في ال pipeline الانابيب ونبعثوه. درنا لها طريق تحت البحر تروح للطليان، والاخرى انا قريب نكملوها اللي تروح لاسبانيا، ومن تما نوزعوه لاوروبا. راهم كبار وغاز بزاف في بلادنا، يا عطا ربي الخير. ما تنجمش استنى استنى، قلت لك ما تنجمش تعمر لي هذه القريعه يا ولد اختي، وهذا الغاز نتاع بلادنا. فهمت ال message ولا ما فهمتش؟ الغاز تاع بلادنا بدا يفوخ عليه هذاك اللي الفوق قاعد كيما المسؤولين التبونيين كيف كيف. الغاز تاع بلادنا ورانا قوة، قالوا دراهم كبار يدخلوا، رانا درنا للغاز طريق تحت البحر نوصلوه للطاليان ونولوا ال tuyau تاع اسبانيا راهو قريب يكمل. جا لي الشيخ هذا قالوا ما قالوا دراهم كبار هم يدخلوا. جا لي الشيخ بقرعه تاع غاز قالوا ما تنجمش تعمر لي القرعة هذه. فهمت ال message ولا ما فهمتش؟ ايه المسؤولين اللي الفوق يهضروا معاك هكذا، درنا طريق تحت البحر غادي احنا نشقوا البحر المتوسط تحت الماء، تحسب انت صح. ويجي مواطن يقول والقرعه هذه ما تعمروها لناش، signaler والكرف، signaler والمذاليل. راك شايف مواطن وقيلا سينياليونا les cadeaux non. المهم الصوت وصل والتكبيس وصل. خاوتي ربي يحفظكم، نشوفكم في live. ما كانش لي طلعوا وقيلا، كانش لي طلعوا. ايمان ربي يحفظك، les modérateurs صوفيا بابيون وصال كامل جوليا، خاوتي اللي دعموا كاع كاع كاع، وهيبة بارك الله فيك على التكبيس، كاع اللي كبسوا، نظيره ميرسي كاع كاع خاوتي، الحاج بريق وربي يحفظك العزيز، خوخه بارك الله فيك، رشيده تحياتي، كاع كاع اللي وقفوا، سليم خويا تحية ليك من القلب خويا العزيز، كامل خاوتي اللي كانوا معنا هنا. لانا ربي يحفظك، راني منحي les commentaires parce que راكم تعرفوا بوزبال جاو سينياليو les comptes الاخر، واني درت contestation ونقدر نفتح به الحمد لله. خاوتي جزائريين ومغاربه sûrement مسينيالي les cadeaux. ايا ريتاج ربي يحفظك، عبد الرحمن ياسين ميرسي تكبيس، ادي تحياتي بنت بلادي، اوسيون حمزة كامل كامل، وصال ملاك ربي يحفظكم. راني نشوف فيكم اللي كاع اللي كبسوا، سامية بارك الله فيك، حسين، كل واحد باسمه بقدره، بارك الله فيكم الله ça fait grand grand plaisir. مريم ميرسي، كاع خاوتي اللي كبسوا. سيستام غوست ترايدر تحياتي العزيز. مزال contestation approuvé. Bon merci كازاوية صحيتي، جمال امستردام، سمير، كاع كاميليا باري، l'Algérien تحياتي خويا، ديك وحشة l'Algérien ما راكش تطلع. تائب لله بارك الله فيك خويا العزيز، كامل كامل خوتي، جمال يونس كاع اللي كبسوا اللي كانوا حاضرين معنا بارك الله فيكم. نشوفكم في live العشية ان شاء الله باذن الله. انا عييت والله، امنوني غير راقد قدك قدك.